هنا هذا اللي يتكلموا، هذا يتكلموا صافي. لا، المرأة يجب أن تنفق، وحتى هي راه ما جات للزواج غير هربت من الفقر. كان مرأة ما توظفت ما كذا بغيت تزيد لها أنت تكمل نفقي. واش راك تقول أنت؟ اش هذا معناه؟ وليت تتكلم كل شيء. الله تعالى لما تكلم أوضح. والآن راه بدا الهضرة فيه حتى عند المسلمين، هل يجب على الزوج أن ينفق ولا يجب، والمرأة أصبحت موظفة وكذا يدخلوا. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، وعلى المولود له الأب. ولذلك هذه الآية عظيمة جدا أثبتت بأنه يجب عليه الإنفاق على الزوجة وعلى الأبناء، وأن النسب له، لأن على المولود له نسب ليس مشتركا إلى غير ذلك من الأشياء. ولكن الناس ذهبوا بعيدا. لما نقول الحضانة أهم شيء في حياة المرأة، حياة الزوجة. لأن كل المشاكل الآن في المحاكم هي مشاكل الحضانة. غير رؤية الأبناء فيها مشاكل كبيرة. قلت لا، نتساووا. واش راك تعرف واش راك تكون؟ لا، الحضانة نزولوها للمرأة ونعطيوها للراجل باش يكونوا متساويين. إلا هما 4 نعطيو جوج نفصلوهم باش المبادئ تكون على خاطرها. هذه المبادئ تكون ماشي الإنسان، المبادئ تكون ناشطة. أشياء. وبقينا بعدين هذه المرة، وهذا من الأشياء التي سمعتها أخيرا، وهي أن نقولوا لماذا الزوج لما يطلق المرأة وكذا لا يعتد. مرة تعتد، هذا مطلوب. واش ما عرفناش العدة مرتبطة بالحيض. واش غادي يعتد عدة المتوفى عنها وكذا والحيض، ولا التي لا يئسن من المحيض من نسائكم؟ شفتوا؟ يمشيوا. هذا هو الغلو اللي يسميه عندنا تطرف. هو تطرف أيضا، هو تطرف. وعلاش ما أيضا كذلك المرأة مثلا، علاش الرجل ما يحيطش كاع؟ علاش هو يمرض بالبروستات هي ما تمرضش المرأة بالبروستات؟ معنا خلق عجنو، غادي نعجنو نديرو شي حاجة. هذا كلام كله ليس سليما. هناك توزيع الأدوار وتوزيع الحقوق. إذا كانت المرأة استفادت من هذا أن الرجل ينفق عليها، كيف ينفق عليها؟ والمرأة الآن يجب أن تعلم. طبعا المرأة تجازف، إذا سكتت راه تجازف. قلت النفقة على الزوجة، على المرأة ماشي على الزوجة. ينفق الرجل على زوجته، على أبويه الأب والأم. إذا قصرت النفقة ما كانش عنده فينفق على الأم دون الأب. إذا كان عنده أبناء ينفق عليهم جميعا حتى يبلغوا سن الرشد 18. إذا كان الأبناء متمدرسين وصلوا 25 إلى 25. إذا كانت بعد 25 كانت المرأة لم تتزوج وليس لها ينفق عليها حتى تتزوج أو تجد مصدر للرزق. لماذا؟ لأن المرأة لا يمكن إضاعتها. الولد 25 يقول سير في حالك، سير. ولكن البنت إذا خرجتها معنى أنك عرضتها للفساد. شتو الرؤية الشرعية كي دايرة؟ كيدير المساواة تقول لا ما. وهذا الشيء اللي يطبقوه الآن. صناديق ديال الضمان الاجتماعي تعطي للناس الأبناء ديالهم شحال تخلص له. واحد الوقت تقول له الله يهنيك، البنت 18 سنة الله يهنيك جيبي شهادة مدرسية ياك هكا ولا لا؟ وبعد 25 سير الله يهنيك. الشريعة أرحم من هذه القوانين التي لا تنظر المرأة إلا على أساس أنها هي مثل الرجل. هذه المساواة الآن تكلم الناس فيها كثيرا، ونحن نقول أنها ليست معدومة، هي موجودة بطريقة معينة. خذ ولكن إذا قلت لي أنا مثلا غير هذا المنطق، أنا أخذ النفقة لي، الحضانة لي، السكنة لي. تعرفوا بعد النفقات بعد التطليق والطلاق شنو يسمى؟ متعة الطلاق، النفقة ديال الطلاق، إسكان الزوجة، إسكان كذا، نفقات الإرضاع، مجموعة كبيرة من نفقات المرأة لست مطالبة بها. إذن كل شيء هذاك ناخذوه، ولكن مع ذلك ماشي هكا اللي بغينا. المناصفة خصنا في الإرث. لا، إذا طلقت شي حاجة وشد حاجة. إذا باغي قول أنا ما بغيتش نقول أنا ما بغيتش الإرث بهذيك الطريقة، بغيت المساواة في الإرث وبغيت المساواة أيضا في الإنفاق.
ماشي نفق غير انا، هو انا نفق. انا ما بغيتش حضانه غير ليا، بغيت سولوا المراه تقول لكم شنو غادي. وترون المجتمع المغربي ماذا يقول. المجتمع المغربي كاع ما عنده غرض في هذا الشيء. المجتمع المغربي لا يفكر في هذه الاشياء، في البوادق عنده هضره اخرى عنده. على كل هذا الاجتهاد الذي قدم على اساس انه سوف ياتي بشيء جديد الى نبداو في الاول قضيه سن الزواج. وانا بان لي هو هذا الذي يلح عليه، لان كثير من الناس انا نقول لكم نيشان من خير، انا ما لم اشارك في هذا الندوه الاخير هذا سميتو، ولا ما نشاركش فيها، نعرف نوع المشاركه. لان كاين شي حوايج راهم هاد الان حنا نناقشوا ومجتمع يناقشوا وشي وحدين قول فانا نتحدى الا كان جابوا شي واحد في التلفزيون ديالنا حنا نخلصوا عليه، ولكن يفوتوا غير اللي غادي يقول ديالهم. التلفزيون ما تفوتوناش حتى حنا نقولوا غنلغاو لكم، نقول السلام عليكم، قولوا لنا لا انت غتقول كلام فين المساواه، فين المناقشه، فين ما كانش هذاك، ما كان لا مساواه. بعض المرات نشوفوا شي ولا خصكم تنبهوا اش نقول لكم، ماشي قولوا هذوك الفقهاء راه مراقدين مغفلين، فوتوا هذا الشيء وفوتوا بالك علينا في راسنا، ديروا فيهم اللي بغيتوا. حنا غنقول حنا ما غاش، حنا لا نطمع اننا غادي يكون الشيء اللي بغينا، نقولوا فايقين بكم صافي. بغينا نقول لكم اشنو مشروعكم وماشي ديالك المشروع. حسابك شي واحد يقول لي المشروع ديالو والله ما ديالو، نجيبوا منين بدا هذا المشروع ديالو؟ من بكين وحنا جايين، ماشي ديالك تقول لي المشروع ديالي انا اجتهاد، ما كان لا اجتهاد ولا والو، هذه خدمه راك تاديها وصافي بالناس الله عليك. وانت ما انت تريد تطاف المجتمع، انت ما يقول لك لا انا ارفض هذا، تقول لا خصك تقبل هذا الشيء. اذا ما كان لا نقاش ولا والو، كاين استدراج. هذا استدراج باش نوصلوا واحد النتيجه نقولوا صافي. الان يقول شوف المساله يقول لك الان السن القانوني، والان كان هذا هو اللي بقاو تقريبا الذي يتكرر او اللي غادي يشدوا فيه شويه، نحافظوا على سن 18. ما نزوجوش الفتاه او القاصره او الطفل، كل مره يسميوها طفله، هي 17 عام ونص طفله، ومن الناس كي تكمل 18 تولي امراه. بارك الله، 17 ونص ما يفوتوش طفله، تزيد ل 6 شهور صافي ولات امراه، بالبطونه ولات امراه. تخربقوا على الناس. انا نعطيك الان وانا نقولها الان كل واحد، انا نتكلم دابا هذا الكلام، انا عارف بلي عدد الناس ما يبغوش، ما عجبهمش الكلام، تعجبكم ولا ما يعجبكمش، حنا نقولوا الصح، لان واحد الوقت غتجبر بالكلام ديالنا هو الصحيح. هذه فتاه عندها 16 سنه و17 و18 متماثله، ماشي شي حاجه، لا طفله مزيان. في المدونات اذا كان الانسان بلغ 16 وكان محجور، يمشي يرفع امر للقاضي، يقول انا بغيت ترفعوا علي الحجر، اعطيونا المال ديال الوالد ديالي، يستجاب له. دي 16 المال ديالي وصلت 16 زيدت دير المال شحال؟ دي 2 ملاير ديال باك ولا 3 معليش، اللي واعر هو الزواج عندك 2 ملاير ديها لعب بها كي بغيت، والزواج لا ما تقدلوش تاعي، مازال خاصك عامين. الجهات اللي قالت لنا هادشي يعني فرق الاجتهادي وديروا. انا لما نشوف الان القانون والمجتمع، المفروض ان القانون يلبي حاجات المجتمع. نقول لكم شي حاجه، كاين شخص عنده دخلوا مع المغاربه لداخل، ما تجيبوش الكلام من برا، دخلوا انا نقول لكم عائلات راه عندكم حتى انتم في عائله، كاين العائله اللي فيها 3 ديال النساء ما تزوجوش بنات ولا لا؟ تعرفوهم ولا ما تعرفوهمش؟ 3 4 ما مزوجينش. يجي وحده عندها 16 جاب لها الله زوج، لا خلي حتى جات 18 وجيبوا لها انت ذاك الوقت توصل 18. حنا عندي مشكله في البيت ديالي، عندي مشكله ديال هذا اللي سميتو جاب الله واحد ونعرف دينه، انت ما تعرفوش تهضر عليه بملابط، انا نعرفه، انت تتحدث عنه غيب، ما كانش انت تقترح على رقم، انا عرفته وعندي نساء عوانس، والنساء الان ولا قال احد منهم، وانا ذكرت هذا مرة بعض المرات في بعض المناسبات،
نساء مسكينات كثرت اللي ما تزوجوش وكذا، بداو ياخذوا في بعض المناسبات ياخذوا الالبسه التحتيه، اللباس ديالهم اللباس، ويوضعوه في الطريق في واحد المزار، واحد الضريح، الناس كانوا يمشيو تما ويجيو من الليل، اللي يجيو يقول لك نطلبوا الله يوطادنا في هذيك باش الا وطافوا دوك اللي زاروا ذاك السيد راه تزوجوا، ما بقى لك سوا ما تزوجوا ما لاش لشغف المرأة، لأن العنوسة أيها الإخوة والأخوات عندكم تبقوا يشمتوكم في هذا، العنوسة شيء فظيع. ماشي الآن ما تبقى المرأة بحدها في البيت، ماشي الأجرة عندها الأجرة وعندها المنظر، لكن ما عندهاش اللي يتم بها، مرضت عندها اللي يمشي معها للمستشفى، ما كاينش مجتمع. أخيرا إذا كانت عندها حظ يدوها لدار العجزة، روحوا شوفوا دور العجزة شنو فيها. إذا بعض المرات ماذا يقع في المجتمع؟ ما ندري إن كان الناس يعرفون هذا ولا. إذا جاء شخص يقول له 18، وهذا راه وقعت مرات، ما عندهاش 18 ما تزوج، ما يكتبلهاش العدول مزيان. ايوا سيدي واش نديروا حنايا جمعنا والاهل ديالنا وكذا، ديروا واحد القضيه، ديروا العرس، داروا العرس وداروا، خليوا هذاك الشيء هكذاك حتى توصل 18 نوثقوه. ما عرفناش الشرطه غتدخل العراس تشوفهم واش موثقين ولا ما موثقينش. الشرطه الان كي تشوف راجل معمر ما تهضرش معاه، مزوج منتق معناه تبقى في الانتظار، واذا ذاك الزوج ما ظهرلوش يسلها ويقبض ويخلي المراه هكذاك. وكاين بعض الاسر في البوادي يطلبوا من الزوج الا ما عرفوش مزيان يقولوا اعطينا ضمانه. شنو هي؟ شاك. المراه تتزوج بشاك ديال، راه ماشي حنا نفترضوا، هذا راه واقع. ما كان المراه عندها حق باش تزوج، علاش ما تزوجهاش؟ شكون اللي ضروا راسو؟ شكون ضروا راسو؟ هذه 16 سنه ولا 17 سنه لا خصها 18. ما الفرق ما بين 17 و 8 شنو هو؟ اعطيني. لا انا ما نقول لكم احنا ما نفرضوش، انا نقول لكم غير من ناحيه انتم تراكوا عقلاء تكلموا على العقل والعقلانيه، قولوا جاوبونا. ولذلك لما نكونوا في النقاش هذا السؤال طرحناه، ما عمري شي واحد ما جاوبني فيه، وجاوبوني باش نقولوا دخلنا في نقاش، ولا تقول انا اللي قلته صافي انت قول اللي بغيت. فهمتوا؟ ان هذه اشياء من هذا القبيل ديال سن الزواج. احنا نقولوا الوضع الذي كان موجودا في المدونة السابقة، أنا شارك في المدونة، كان عادلا. كان القاضي يستدعي الأسرة، يستدعي الطبيب كذا كذا. كاين البنت اللي ما يمكنش تزوجها صغيرة ما عندهاش، احنا هذا نسأل عنه فيما هو دون ذلك. احنا شخصي يقول لي الله يخليك واحد الفتاة، هذا دائما راها بلغت مثلا علامات البلوغ فيها وهي صغيرة، ولكن مسكينه ما عارفه والو، ما تفهم والو، بحال الدين ديالهم. نقول لا مازال خليها عام ولا عامين نصوم. انا نسول احنا لان احنا نراعي الاشياء حقيقه، احنا ماشي متقيدين احنا لا نؤدي واجبا نؤديه لاخر ابدا. فنقول ان من المصلحه انها لا تصوم، لان اكتمالها ما كاينش. والقاضي كان يفعل ذلك. القاضي انسان، وكان يقول لك هذاك الاستثناء، لان كانوا استثناء. الان 73,000 حاله، يقول لك هذاك الاستثناء اللي كنا نديروا استثناء ولا اصل، ولينا 73 حاله، 73,000 ديال حالات الزواج ديال القاصرات. معنى هذه شي حاله اجتماعيه كاينه. واش بغيت المغاربه كذبوا ولا كيفاش؟ 73 حاله مفروضه، والناس ارادوا ان يحلوا مشاكلهم، حل معهم مشاكل. ما تفرضش عليهم السلطه، وإلا في الاخره غتندم على هذا الدير. اذا كان الانسان 17 سنه 18 سنه ما كاينش، وانت في نفس الوقت ترحب بالذين ياتون من الخارج، مثلا شاب مع صديقته عندها 14 ولا كذا، استطعت تقول له ما تمشيوش للوتيل، ما تمشيوش، لا راه 18 ما عندكش 18. ما تدخلش في ذاك الشبك، هذاك تدخل في الخصوصيات ديالو، هكا يقولوا له، هذيك تولي خصوصيات. فنحن نقول يجب ان نكون قانونيين وإنسانيين، وإسناد الأمر إلى القضاء هنا هو شيء في نهاية العدل والوجه. ما قلناش احنا في المدونة كاين 18، ولكن الحالات الطارئة نراعيها، والقضاة كانوا يراعون هذه الحالات الطارئة. إذن فمعنا لاش نطولوا فيها. هناك الآن اجتهادات أخرى، منها
اجتهاد حول اقتسام الثروة المكتسبة خلال الحياة الزوجية. هذه قضية لها وجهان: هل نريد العدل أم نريد الإرضاء؟ واش باغين العدل ولا باغين إرضاء شي شخص معين أو شي طرف؟ الذي وقع هو أن المدونة قالت، ولا فيها موجودة، أن الرجل الزوج والزوجة لما يكونان مقبلين على الزواج يكتبان وثيقة ماشي في العقد منفصلة، ويتفقان على صيغة، إما أنهم سوف يحتفظان بالذمة المنفصلة، وإما أن تكون مشتركة، وإما ويتوكلوا على الله. هذا عندنا الأصل ديال في باب الشركة. باب الشركة في الفقه الإسلامي في هكا. ولما يقولوا شركة الأعمال وشركة الوجوه، شركة الأعمال لما يشتركوا الناس في مشروع مثلا، يقول اتحاد الصنعة واتحاد المكان حتى لا يظلم أحدهما الآخر. يشترطوا أن مثلا ما غاديش نديروا شركة ما بين مثلا واحد اللي عنده حرفة تدر عليه أموال كبيرة مع إنسان له حرفة من نوع، لأن هذا قد يكون فيه ظلم. الآن احنا بغينا نديروا هذا، يديروا هما يفصلوا. هل ستكون الملكية مناصفة أو بنسبة الثلث مثلا، ثلثين لهذا الشخص والثلث الآخر؟ يعلم الله. مثلا إذا كانت المرأة طبيبة مختصة وزوجها ممرض، مستحيل يكون مناصفة، لأن الدخل ديالو كبر. دخل الطبيب الاختصاصي وهو يأتي بالمال إلى البيت ماشي هو دخل. على كل حال هذه كانت حل. يقول لك الآن لا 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 ما تشي، أول ما نديروش هذه القضية، هذه الوثيقة لا تكون مستقلة، ندخلوها في العقد. هذا المطلوب الآن، ندخلوها علاش؟ لأن تعلمنا نزوروا. هذا التزوير. باش لو الراجل هو مشى يوقع على عقد الزواج، يجبر روحه يوقع على عقد. هذا تهريب. هذا ما الذي يمنعك انك لا الناس ما يبغيوش، ورا بعض المرات ما يدير المراه تحشم ولا تحشم، الله يهنيها. واش غنديروا لها؟ نديروا لها خور فلوس باش لانها حشمت هي؟ واش هذا منطق؟ خلينا احنا اللي ما عندناش المنطق، احنا ما عجبناش. كنتم اللي عندكم العقل تبارك الله كبير تقبلوا بهذا. شنو اخر حادثه وقعت في الاسبوع الماضي؟ كنتوا تبعتوا انتم ولا لا؟ لان ما التقطوش وما يقول شي حاجه ما يتلفتوش مره. اخر حادثه وقعت في فرنسا الاسبوع الماضي، رجل فرنسي عنده خصومه مع زوجته على الملكيه المشتركه. فذاك النهار غادي تحكم المحكمه، مشى هو مشات هي، وعارف اللي غادي يديو له كيف. دا معاه بندقيه، قتلها وانتحر. شفتوا هذا ولا ما شفتوهاش؟ لا ما شفتوهاش، ما غاديش يشوفوها كاع، لان احنا نتكلموا هضره. هذا الواقع. لما نشوفوا عدد كبير من الممثلين ومن كذا ما يتزوجوش، لا يعقدون، بغيو المرأة هكا. لما تكلموا على مثلا الممثلين الكبار، رونالدو ياك كنتم انتم تتبعوا فيه، شحال عنده ديال المال، اموال طائله، ما يتزوجش. عنده امراه يسميوها، وعنده ما نعرفش قريب 6 ولا 7 ديال الدراري الاولاد. شكون اللي يقول له ما تزوجش؟ تعرفوا شكون اللي كان؟ لأنه هو مرتبط بأمه. وقالت له الزوجة ديالو أمك هي اللي تدخل في حياتنا. قال له بحال العرب، لأن برتقيزي قريب ربما فيه شي أصل ديالها. قول له الأم ديالي هي السبب ديالي باش وصلت لهذا الشيء. عاد يسكت. لماذا؟ تقول له هذه الزوجة تريد أخذ مالك صافي، لأنها ثروة كبيرة جدا. ولما تكون عندك المال كثير تولي خطير عليك، ما عندهاش مصلحة تبقى معك. لأن انت بالنسبة للشرع إذا بقيت انت حتى تموت تدي الزوجة من كيما الثمن ولا الربع. ولا انت هي نضت ودارت لك كذا مشكلة ودارت لك تطليق وتطلق أكثر، اليوم الآن الشقاق دات كل شيء. علاش أنا نقعد نستنى حتى ندي الثمن ولا الربع؟ نمشي تدي له دوك حقه، وغدا تزوج ثاني واحد آخر وتدي له ثاني واحد آخر ونديروا هذا أصل. هذا شيء أولا فيه أكل أموال الناس بالباطل. ولكن المشكله هو يجيبوا لنا بعض المرات، راكم سمعتوا هذا، انا ما حضرتش فيه ولكن غادي نقولها لكم. وهو يقول لك هذا كان عندنا واحد العرف قديم سميتو ياش الكد والسعايه.
كدوا السعاية. أولا بعد السعاية ماشي عربية. تعرفوا شنو هي السعاية؟ تعرفوا شنو هي؟ لا ماشي الطلبة، الشكيمة. تخبر على الناس اللي كاين السعاية. فهمتنا؟ هذاك السعي، هذيك السعاية لأنهم كانوا يديروها بالدارجة ويقولوا السعاية. ما كاينش حنا بالسعاية بالعربية. ما تخبر، كانت له السعاية كان معناه يخبر على الناس. هذا هو ولكن الناس خذوها لأن ووقعت في بعض المناطق وأخذها الناس من غير أن يتأملوا. الذين كتبوا في الكد والسعاية علماء، وأنا نقول لكم قراوا، حتى بعض الإخوان ديالنا الله يجازيكم بخير قراوا ما كتبه السي حسن العبادي رحمه الله في نوازل سوس. كتاب نوازل سوس هذا صديق توفي رحمه الله، بعد كان في المدونة هو، وكان عنده هذا الكتاب، وكتاب مهم جدا. ويذكر بأن الكد والسعاية لم يكن متفقا عليها كل الناس في سوس، ولذلك ذكر العلماء الذين رفضوها، قال لأنها تجري على غير طريق الشريعة في قسمة الأموال. هذه واحدة. ثم الكد والسعاية ماشي هي اللي يفهموا الآن. الكد والسعاية هو الاستفادة المرأة من ناتج العمل، معنى الغلة فقط. ولكن إذا كانت هي اشتغلت مع الزوج ديالها في البيت تأخذ في الغلة قمح وكذا، ولكن ما تأخذش في الأرض. لا تأخذ في الأرض، لا تأخذ. هما دوروا يجمعوا كل شيء وتصوروا. ما كانش هذا، راه عندكم غير في الوهم ديالكم. ما كاينش الكد والسعاية كان له. وانا نقول هذا موضوع علمي، ما نقولوا لا احنا غلطنا ولا. ارجعوا له وقراوا في كتب النوازل وكتب الفقهاء وترون ما قال في علماء فاس. وهذا عرف معروف عند ناس هنا وفي عند بعض الناس في جبالة، وانتهى الامر. الان ماذا يقولون؟ يجب ان نعممه على جميع الحالات، وهذا يؤدي الى محاذير. الان ترون الآن كل من يحدثك عن المدونة يقول لك أنا ما بغيتش كاع هذه المدونة غادي، لأن فعلا غادي. لما كنا في المدونة قلت أنا لواحد شوف لما يتعلق، وهذا نعطيها لكم وتالي كما تكون بأموال الناس أعطيوها الاتساع. تكون أموال الناس أعطيوها الاتساع، لأن كتشعل شي نار لا يمكن، حريق لا يمكن أن تطفئه. ما معنى انك الان جيت انت طلعت في المدونه في واحد المدة وكنت في جمعيه وصفوا لك الناس وديت لي رزقي انا؟ عنده الانسان عماره ولا جديه وكذا تجي غدا من غدا غير غلط تتزوج ولا شي حاجه، عندها حقوقها الشرعيه باينه. لا تدير النص ولا تدير الربع. انا ما غاديش نقبل لك، ما نقبل. علاش هذا المنهج اللي ديال تقسيم اموال الناس ما نجح حتى في دوله؟ علاش؟ ماذا فعل الناس من اجل تثبيت اشتراكيه؟ في الجزائر، في ليبيا، في باقي شي بلاد يقول هذا الناس يدافعون عن اموالهم. فهمتني؟ تقول لي نقسم التركه، انا نقسمها لك. علاش؟ كنا في واحد الاجتماع يقول هما شنو عنده اي حاجه، هذا شوفوا القاعده، اي حاجه خالفنا فيها الاسلام راها مزيانه، كانت صواب ولا خطا. انا غير نقولوا لا وصافي. قال لي واحد احنا كيقولوا نتكلموا على الارث ونديروا المساواه في الارث وكذا كذا. انا كنت لا جا السي محمد نتفاهم معك، قلت له هذاك الارث ديال من؟ هذاك المال ديال من؟ ديالي انا. وهذاك شكون؟ ولدي. شكون هذيك؟ بنتي. وانت فين دخلك؟ شو دخلك انت يا فين؟ انا قاصر، انا نجمع المال وانت تفرقه. ياك ما حسابك هذا المال ديال الدوله راك تهضر فيه؟ ديالي، هذاك ديالي، وتدخل بيني وبين ولادي. ما تسلكش، ما تسلكش. ما تسول الناس راه نعاج غادي تقبضهم وتجرهم وتدي لهم المال. روح نوم في النمى ديالك في جهه اخرى، ما يمكنش. لذلك احنا نقول لكم الذين يحافظون على السلم في هذا المجتمع هم الفقهاء. لأن الفقهاء ما عندهمش شي حاجه اخرى. نحن نريد السلم لهذا البلد، نريد ان تبقى الشريعه محتفظه. من احنا كاع في وسط الناس كلنا نقول من لا ما احنا ما عجبتناش الشريعه الاسلاميه. ما عجبتكش راك ليه، ولكن ما تديش البلاد كلها معك، ما تديش البلاد كلها معك، لانك لا تعرف الى اين تاخذها. الان عنا تكلمنا على المساواه وعلى كذا، وشنو قالوا لنا الان؟ تعرفوا واش قالوا؟ علاش هذه الماده 400؟ وهذا واحد وانا هضر معايا واحد سياسي، قلت ما قلت له نقول لك اكثر من داك الشيء اللي سمعته منه.
هذا المذهب المالكي 400 الماده 400 ديال المذهب المالكي نزولوها هذاك لما تقلع الشريعه قلعوا على الاقل المذهب ونخليو 3 ديال المذاهب راه من بعد نقلعوا هما خصنا نقول نقلعوا كاع الشريعه الا كان ولا بد نقلعوا لهم المذهب المالكي ما تستطعش تزول المذهب المالكي المخ ديال الناس فيه المذهب المالكي تعرف لي انا نقول لكم ماشي احنا لا نتعصب انا ندافع او انت لا علم لك بالمذهب المالكي ولا بغير المذهب المالكي انا قريت المذهب المالكي وقريته وعرفته وفي جوانبه المتعدده انت غيرك تهدر كنت مقصر في شي ليله ما عرفتهاش كنت تهدر على هضره وحسابك المذهب المالكي جاء ليحل اشكالا وانا نقول لكم حتى انتم لان حتى بعدنا هنا بعد ما تبقاو يجيبوا لنا من مذهب منا ومنا مذهب انا نقول لكم رحنا نلعبوا بالبلاد نشعلوا الحرائق لما جاء الاسلام المغرب كان هناك طوائف سميتو الخوارج فيهم شي جوج الطوائف الشيعة كان عندنا طائفة واحدة البجلية كانت موجودة في الجنوب المعتزلة كانوا مجموعة ديال كيقولوا في عبد الحميد الأوربي كان معتزليا تعرفوا ولذلك خذوا الكتب التي تحدثت عن صراع المذاهب في المغرب خذوا ما كتبه عبد الله قنون في كتاب النبوغ المغربي في البداية ويقول لك بأن المذاهب هذه فرقت المغاربة وأضاعت علينا نحو 300 سنة من القتال سمعتوا؟ ففوق تحسم الأمر في المغرب باختيار المذهب المالكي لما اختيار المالكي كلها وقبض الطريق الذين كانوا عندنا مشاو اللي مشى للتاهرت مثلا بعض الخوارج وكذا راهم موجودين الان في غردايه وكذا بعض مشاو لليبيا الان ليبيا فيها ويسموا كان بعض المدن يسموها الكويفه الصغيره اي كالكوفه فيها خلاف الكوفه راه كان موجود راه باقي الان موجود في سميتو لما تشوفوا الكلام ديال الشيعه ديال مقتدى الصدر وكذا وكذا تعرفوا هذاك الشيء راه خطير جدا حنا كان الجو ديالنا صافي شكون اللي صفاهنا المذهب المالكي لما ترسل المذهب المالكي هو مذهب سني وعلاش يدير باش مشى جاء ادريس الاول كيفاش يدير دوله هذا السؤال وهل هاد السياسي تستطيعوا ديروا دوله والله ما ديروها في واحد الجو جاوا الناس وقالوا هذا ادريس الاول عنده ميزه شنو هي ميزته أنه يحمل شهادة الإمام مالك بأن بيعته هي البيعة الشرعية لأن كان خلاف في الشرق بين العباسيين والعلويين هزموا هذا خرج فارا والعلويون أخذوا ولكن مالك كان يقول إن البيعة الشرعية بيعة هذا وإذا بغيتوا تشوفوا هذا روحوا شوفوا عند الطبري تشوفوا في البيعة ديالو كيف تمت محمد النفس الزكية فقالوا إذن البيعة الشرعية بتزكية الإمام مالك هي بيعة إدريس الأول ويشدوا فيه إذ اللي أقام الدولة السير النظام هو المذهب المالكي الذي أقر ببيعة إدريس الأول ونشأته بغيتنا نفضوا من هذا الشيء قاعد نسمحوا فيه نسمحوا هذا الشيء باش تكون على خاطرك ما تقولش هذا الكلام هذا الآن أنا نقلع المذهب المالكي قلعوه مثل درك قلعوه شنو غادي زعما الباب ما تبقى مغلوقه ما تنجم انت لا تستطيع ان تمنع المذاهب الاخرى غدا يديك المذهب الشيعي يجيب لك معاه بان المتعه يجوز الرجل الاستمتاع بها مشات شكون اللي كان يشدك ثم انت الان في واحد العالم مقسم العالم الاسلامي مقسم الى مذاهب الان نعطيك خريطه المذاهب كيف كاينه احنا شمال افريقيا مذهب مالكي راك ما حسابكم هذا اللي يجيبوا لنا شي يجبر فتوى هنا يضرب بها هذا غلط لما نشوفوا هنا ومؤصلة والمالكية كانوا أولا نعرفوا بأن المذهب المالكي هو المذهب المؤصل أكثر من غيره 17 الأصل عنده وعلماء كبار كتبوا في كل أصل ودافعوا عن الشريعة كاين مذاهب أخرى عندها 5 ديال الأصول ولذلك كان المذهب المالكي راسي ماشي تجي انت تجيب لنا هذه المجازفه وهذا كذا وما تتكلمش على حاجه تحترم فيها اختصاصك هذا الشيء ماشي ديال كاع ما تتكلم فيه لا في مذهب مالك ولكن ما نعرضوش نفوسنا الان المغاربه فين راهم الان المغاربه
العلماء ديال المغرب راهم الان اليوم راهم في افريقيا ولا لا؟ علاش افريقيا راه تشددت؟ علاش؟ راه افريقيا تما كاين الان مذاهب تستريع. حنا اللي نعيشوا كنا نعرفوا شكون اللي باغي هذه، شكون اللي باغي هذه، شكون. الان الشيعة موجودين في السنغال وموجودين في جهات اخرى. بغيتنا نخرجوا كاع قول حنا خصنا حنا مداب ملكه سيدي غير زيدوا شتو الراي ديال. فلذلك وبل هناك من يقول الان هذه من الاجتهادات انه يجب ان نلغي هذه نهائيا. سمعتوا هذه نخرجوا من المذهب من الصبغه الدينيه ديال هذه المدونه. خصنا نريد انا سمعنا اخر من اخر الغائها تماما بقاش. بمعنى اذا بغيت تزوج انت يا مدونه تقول لك من يحرم ومن يباح، مثلا اختك وبنتك وامك وكذا محرمات بالنص القران في المدونه ولا لا؟ نقلعوهاش. قال اللي بغى يتزوج امه يتزوج واللي بغى يتزوج اخته يتزوج. باش غتمنع انت اذا يزوج الفقه؟ باش تقول الانسان حرام عليك تزوج؟ هما الان وصلوا الناس لشي حوايج اخرين. الرجل يتزوج اخته هذه عاديه الان. او كيقول له احنا لما كنا طلبه كنا شفت انا في الرباط هنا واحد بوركوا با واحد الكتاب كان سميتو بوركوا اي لما لا اخته هذا يقول اختك جميله لماذا لا تضاجعها؟ لاش تخلي واحد اخر هو يضاجع؟ وهذا الشيء اللي يحسب بوحدو شيطلو، اللي يحسب بوحدو شيطلو، اللي دائما المجتمع ماشي بحالك تصور. ونقول لكم الان احنا يجب ان ننظر في المجتمع ولا نسبب له ازمه ولا مشكله ارضاء لزيد ولا لعمر من الناس. ماشي يقول لك انا بغيت ندير لكم واحد مدونه حداثيه، ما بغيناش. خلي الحداثه عندك، حنا شفناها كي دايره، ذقنا منها حداثتك شفناه. خلونا الله يخليكم. الحداثه ما راكوش فاهمين الحداثه. الحداثه هي عباره عن حاله لا يستند فيها الانسان الا الى عقله، لا يلتزم له. وهذه مصطلح اوروبي فيه معنى نفض اليد من الدين. قلنا هكا، قلنا احنا بغينا نديروا مدونه ليس لها علاقه بالدين، والمغاربه يجاوبوك، ولكن كل اشياء واضحه. اذا انا ذكرت لكم بعض الاشياء التي اجتهد فيها ولم يكن فيها اجتهاد صائبا. لا السن، خلوا عليكم الناس يتزوجوا لا بغاو يتزوجوا، ديروا واحد الحد ديال اللي كان في المدونه 16، ونخليوا القضاء والمكاء معاينه، ماشي بحال تكلم على واحد الانسان. لان كان الوقت اللي تاخذ واحد البنت، شوف هي خاصها مات لها باها مات لها امها وهي موجوده في شي دار العجزه وجاب لها الله اللي شوف. انا نقول لكم اشياء موجوده انت تسبب لها المعاناه ديالها. هي فين كاينه؟ دار العجزه، دار الاطفال، وراه كاينين. انا نعرف هذه الدور، انا عضو في بعض المجلس. اصعب حالات هي هذيك، وهذوك الابناء حاله خاصه يجب على المجتمع ان يهتم بهم وان يرفق بهم، ماشي ما نسبب لهمش المشاكل. جاب لها الله 16 سنه ولا و17 وجاب لها الله اللي تزوجها، ولا هي ما احسن تتزوج وتبقى تما في ولا في دار. قولوا لنا لا، قلنا راكم غالطين، قولوا لنا راكم غالطين نسمعوا منكم. او لا انها لا سيدي، وتقولوا لنا اجتهدوا. انت ما اجتهدتش، نقصنا غير عام ولا عامين نعرفوك انت راك تجتهد. انت ما تجيش تجتهد. قول 18، قالوا قول 18 راك تقول 18 وما يمكنلكش تقول. انا نقول لكم اللي هذه المساله هذه المغرب الحمد لله يتجاوزها. لماذا؟ لان المغرب كاين الناس ما راهمش عارفه. وانا نقول للناس اللي راكم قاعدين في الصالونات عندكم تحسبوا راكم انتم المغرب حاجه اخرى. المغرب الاعماق، المغرب ما ولذلك علاش لما تشوفوا الان بعض المرات اجتماع الناس وتعاضدهم في ديك الجهه ديال الحوز، كيف خرج الناس، هذوك ما كنتوش اثرتوهم انتم، راه اثرتهم سميتو الروح المغربيه الاسلاميه. الناس اللي داو منا ولولادهم وكذا ومشاو الحوز وعطاو وبكاو وتألموا، هما هذوك المغاربه. وهذوك المغاربه خليهم عليكم الترنكيل، الله يجازيكم بخير. انتم كنتوا دابزوا على اشياء اخرى ماشي على المغاربه، خليوا المغاربه. لاننا حنا نتخوفوا، لان هذو ولادنا، هذه دورنا، هذه كي دير لي عائق تقول انت خصني نشجع زوجتك تطلقك، خصني، لان نقولها علاش انت خصك انت شي قاعده، انت غادي دير النص وغادي كذا وغادي كذا، علاش؟
وإلا بغيتي نعطيوك الآن، عطينا غير فرصة الآن تجربة واحدة ديال هذا الطلاق بالشقاق. شتو الطلاق بالشقاق؟ راه ما غادي يبقى حد في دارو، غادي ما عندناش طلاق بالشقاق. هذا الشقاق بهذا المعنى ما كاينش. الشقاق فيه الإصلاح، والله تعالى ما تكلم على الشقاق فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا. وشنو هي الشقاق؟ واحد المرأة تقول له أنا ما بغاش يديني نحوس، ما بغيتش، كنت باغي نمشي لكندا ما دانيش. شقاقات راهن، ولذلك المحاكم ولات الآن تنتج، وكل طلاق فيه ضحايا، والضحايا هم الأبناء. نحن نقول المغاربة ولله الحمد شعب مسلم وشعب رصين، ماشي لا يمكن استفزازه بهذه الطريقة، وغادي يبقى على الإسلام إن شاء الله، لأنه يجد خيره ومصلحته في الإسلام، وما في سوى الإسلام إنما هي وهود وبرق خلب لا يمكن الاستناد إليه. وننقل كل حاجة من هذه الأشياء، شوفوا التبعات ديالها وشوفوا الآثار ديالها في ما طبق الآن. الخروج عن الشريعة الإسلامية في هذه والشريعة راه عادلة، تعطي المرأة وتعطي الرجل. لما أعطت المرأة في البيت ديالها وفي الطلاق ديالها وفي كذا، أعطت لها أشياء كثيرة، يجب أن نحافظ على ذلك وأن نتوجه إلى المستقبل.